الوضعية المائية في المغرب كتعيش لحظة تاريخية، ولكن الثمن هو استنفار جوي قصوى. السدود المغربية تفرقعات وتجاوزت 10 المليار متر مكعب بزيادة 119% على العام اللي فات. وفي نفس الوقت الأرصاد الجوية خرجت نشرة حمراء كتحذر من 150 ملم من الشتاء غتغرق مدن الشمال. أشنو واقع؟ وهل نحن أمام خطر فيضانات مدمرة؟ المديرية العامة للأرصاد الجوية رفعت درجة اليقظة للأحمر. يوم الأربعاء مدن شفشاون، تطوان، طنجة، وزان والعرائش غتلقى أمطار طوفانية كتوصل ل 150 ملم. وقبل هادشي من اليوم الاثنين كاينه امطار قويه ورياح عاصفيه كتوصل 100 كيلومتر في الساعه في بزاف ديال الاقاليم بحال فاس، مكناس، وجده والناظور. وزيد عليها الثلوج اللي غتوصل 60 سنتيمتر في إفران وميدلت، والحراره اللي غتهبط ل 6 تحت الصفر. ولكن وسط هذا الاستنفار كاين خبر كينعش الامال. مخزون السدود اليوم الاثنين وصل ل 10 مليار و258 مليون متر مكعب. نسبة الملء الوطنية قفزت من 27% ل 61%. سدود بحال واد المخازين وبوهودا وأولوز عمرات ب 100%، وسد الوحدة العملاق وصل ل 87%. هاد الخير خلى السلطات تبدا تفكر كيفاش تخلص من الفائض بطريقة آمنة باش تحمي الدواوير من الفيضانات. المغرب اليوم كيعيش مفارقة غريبة، فرحة بالأمن المائي وحذر شديد من قوة الطبيعة. ردوا بالكم خصوصا في المناطق الجبلية وتجنبوا الجناب ديال الودان. نتوما اشنو هي حالة السدود والوديان اللي قريبة لكم؟ شاركونا في التعليقات وما تنسوش تبارطاجيو الفيديو باش يوصل التحذير للجميع. تابعوا أخبار اليوم تي في.